يلي رح يكون هين هو تقابل مندوب بلوم بانك عبر ال video chat. بلوم بانك، ريما معك، كيف فيني ساعدك؟ بس يلي ما رح يكون هين تبينوا اثنيناتكم بالكادر. فرجيني. تبين الطيارة مع هيك شعر، تقنع أمك إنه مش وقتها تدوق التبولة. اليوم بلوم بانك بيقدم لك خدمة ال video chat يلي فيك تستخدمها من خلال ال e-Blom live chat بمجرد الضغط على رمز الكاميرا. فيك تقابل فيها أي مندوب ساعة اللي بدك، مطرح ما بدك وكيف ما بدك. e-Blom، تكنولوجيا بتسهل لك حياتك.